بابا بابا جول، يا يما يا يما يا عادل يا جول. يا ودي والله يا خوتي ما راني قاعد نهضر، بصح الفرحة هي اللي مخليتني ندير هذا الفيديو. من اسوأ سيناريو الى افضل سيناريو. شفت يا بولبينا كي تيريت البالي، ناكد لك بلي 40 مليون جزائري كامل قالوا بلي اضرب. 40 مليون واحد ضربوا معاك البالي، 40 مليون شخص خرجت البالي من رجليهم ومن قلبهم يا بولبينا. الشابو خويا. وحتى جميع اللاعبين يا خويا اداء في القمه، واقفين الرجال حتى الاخر دقيقه، ما شفناش تعب، ما شفناش تكاسل، ما شفناش حاجه، كاع يلعبوا على جال ال drapeau. لعبنا ضد خصم محترم قوي، عرفنا علاش الكونغو طيحت نيجيريا والكاميرون في تصفيات كاس العالم. خصم قوي يعرف كيفاش يدافع، يدافع بطريقة منظمه، وتقريبا 70% من المباراة وهو واقف الخلف، ما خليناش حتى المساحات حتى باش نلعبوا كرات قصيرة او محاولات فرديه. بصح كاع هاك وصنعنا الفارق. وانا كانت خلوني نحكي اليوم سمانه وما تكفينيش. عشنا لحظة من افضل اللحظات في كاس افريقيا. هدف فوز يدل على انه عندنا دكه قويه، لاعبين يقدروا يصنعوا الفارق في اي مباراة، جميع اللاعبين على قلب واحد. ما ننساكش يا بيتكوفيتش، بسم الله ما شاء الله، تغييرات بالحرف في الوقت الصحيح وفي المكان الصحيح وباللاعب الصحيح، تغيير في خطه اللعب على حسب المباراة وعلى قراءة اللعب على مستوى. وبسببك انت رجع المنتخب الجزائري من منتخب مشارك الى منتخب مرشح للفوز بالبطوله. انت اللي خليت اي منتخب يحسب الف حساب للمنتخب الجزائري في قادم البطولات.